تحياتي. نحن اليوم الخميس 11 ديسمبر 2025، وأجواء الناصرية هذا الصباح كما تشاهدونها نستطيع أن نقول إنها مدينة الضباب بامتياز. طبعا كانت لنا جولة في عدد من الشوارع وكذلك في هذا المكان على ضفاف نهر الفرات. كما تشاهدون الأجواء اليوم ضبابية بامتياز. هذه بداية الموسم الشتوي داخل محافظة ذي قار. أتمنى دائما تكون أجواءنا بهذا الجمال. راح أطلعكم مع صور جميلة، خليكم وياي. صباح الخير ابو بركات. صباح النور، يا هلا. ابو بركات، بالمناسبة بهذه الاجواء الضبابيه انت مسؤول على كورنيش. كورنيش الناصريه، على عمليات التنظيف. يعني نعم، على شلون هالاجواء اليوم؟ والله الاجواء حلوة. حلوة. بس احنا اذا اقدم لك كون انت صفحتك حلوة واعلامك حلو ومميز في كل شيء. حبيبي، شنو تريد؟ احنا هذا العمل هنا هسه اذا طلعت انا شفت الصباحي ل 12 لمينا وخل سوينا الحديقة نظيفة، ماكو برا ساعة زمان جت عوائلنا فرشت من جديد وعافت نفايتها وراحت. وهاي شلون صوره نعالجها؟ اذا هذه دعوه من خلال هذا الفيديو لكل اهالي مدينة الناصريه وعموم المحافظة بانه يهتموا بنظافه كورنيش المدينة. فدوى اروح لك، احنا احنا ما نريد نوثق، نقدر احنا عندنا كل يوم ماكو واحد ما عنده تليفون وماكو واحد ما عنده بدائرة اعلام. عندك هنا كم واحد يشتغلون وياك ابو بركات؟ عندي هنا بهذا القاطع عندي ثلاثة. عندك ثلاثة. قاطع ثلاثة. قاطع بي ثلاثة. انا اقدر هسه بتليفوني اقدر اصور العائلة اللي هي تجي ترمي نفاياتها وتروح، بس ما يصير نصور احنا وناسنا. شلون هالاجواء هنا؟ والله الاجواء حلوة اليوم جميلة بشكل يعني انا شوف لا هذا المطر خير. لا لا، حبيبي. بدي اروح لك. شكرا لك يا حبيبي. ممنون ممنون.